الطفل ما يبقاش فيه دلع زايد، مثلا الاب ما يبقاش بيكسر كلام الام ويعمل حاجه تانية علشان الابن ينجذب له، ولا الام تبقى بتكسر كلام الاب علشان الابن ينجذب لها. احنا كده بقى ايه، الطفل بيعرف ان ماما وبابا منفصلين وبيبدا يشغل دماغه بقى كده على ان هو ايه، ياخد منهم مصلحته. يعني مثلا انا منع ابني عن ان هو ياكل حلويات كتير علشان بتسبب هايبره وعنده فرط حركه زياده، يقوم بقى بابا عارف ان ماما مش بتاكله حلويات وكده، لا انا لما اخده اقوم جايب له حلويات كتير واكله واعمل كده، انا اتبع طرق خاطئه وبحسسه ان في حاجه ناقصاه. لا احنا انفصلنا عادي، بس كل واحد قايم بواجباته. العند هيخش الدنيا هتبوظ، قله ادب هتخش الدنيا هتبوظ، عراك وصراعات وحوارات الدنيا برضو هتبوظ. طول ما الاولاد شايفيننا قدوه صالحه والدنيا هتبقى ماشيه كويسه، نفسيه الطفل مش هتتاثر، هتبقى مستقره، هتبقى سليمه، هيطلع كويس، هيطلع شايف ان ماما وبابا بيحترموا بعض، اخلاقهم كويسه، انا كمان بحترم اللي قدامه اخلاقي كويسه. بس كده.